هل تشارك هذا الرأي؟ سن العشرين هو أجمل سن في الحياة. بصراحة فيش أحلى منه. والله موافقة. موافق. لان هذا السن تقريبا كيكتمل النضج ديالك. اذا اجتمعت بين الفطنه ديال الناس اللي كبار بحال هاد الفورشيت نقدر نقول فيها كل شيء تقريبا، فيها الوقت، فيها الشباب، فيها السفر، فيها بزاف الحاجات. كتولي انت كتاخذ قرارات في ديك العشرين، هي البدايه ديال القرارات. موافق. بكون كل شيء اجتهاد، الواحد عم بيكتشف عن جد الدنيا شو هي، عم بيكتشف حاله وعم بيأسس عن جد هو شو وشو طموحاته بالحياة. فايه اكيد يعني هو داك السن اللي كتحاول تعطي فيه كاع داكشي اللي عندك باش انك تقدر توصل لواحد النيفو في الحياه ملي غادي توصل لسن 40 او 50. موافق وبشده. سن العشرين سن الشباب، سن الحريه. هي نورمال انه سن العشرين يكون اجمل سن في حياه. اما في تونس ما نتصورش هو سن غير موافق. 30 أحلى. انا ما كاين. Plus bel âge, non, c'est pas le plus bel âge, mais c'est l'âge وين خلاص on comprend, on arrive à comprendre كاع واش صرانا من قبل وكاع واش لي بارون سياو يعلمونا ملي وحنا صغار. لا، ما أصعب سن بالحياة. هو سن صعب عشان بتقرري مصيرك وأشياء بتتعلق في مستقبلك، بس كمان يعني سن الشباب فإله حلاوته، صح؟ يعني لا أنا I don't agree، لأنه بحس كل ديكيد أو كل عمر في له شيء. يعني مثلا أنا بالعشرين تعلمت وعم بشتغل، بال30 40 ما بعرف يمكن تصير عندها عائلة. لأنه كل عمر عنده الشارم نتاعو وعنده الرونق نتاعو وعنده نجاحاته وعنده طيحاته وقوماته. ثم حتى عمر مثالي معناتها باش نكونوا سعداء. إلى أي مدى تعتبر نفسك راشدا؟ 0 لا على الإطلاق و5 تماما. حسب رايك. ترى اعطيني رايك. انا نعطيك 3. انا نعطي روحي 4. بتمنى أكون 0. 5. 4 من 5. 4. أنا بعتبر نفسي راشدة 5 على 5. تعطي 5 من 5؟ لا مو 5، يعني صعبة أقول 5. 4. أنا نقول 4 على 5. برضه معك 4 5. أنا مازال في حاجات أصلا أكبر منها بواجبك. 3. شارفة شوية أنا غادي يعني 3. 2. عن جد أنا بعتبر حالي 4.5. بحس حالي واعية. باش نقول لك 4 على 5. أنا يظهر لي اللي أنا كبرت فيزيكمون ومونتالمون قبل عمري. أما نخلي وحدة ذيك الأخرانية للهبال، معناها خاطر الناس كل عنا طفل صغير في داخلنا معناتها يخرج ساعات. Je dirais 2 parce que مازال ما شفناش، مازال ما كبرناش فريمون، معنا نتعلموا توجور. À 20 ans, je pense que je suis assez adulte. Je travaille, je paye mes études moi-même, je paye mon sport, je paye mes vacances, je paye la date, donc je suis indépendante. Voilà, je suis indépendante presque. Usually I feel 0 and I want to stay in 0. يعني هلا هالمدة عم بكون 1 بس انه عم بتكرم على ال1. ما بدي أكبر. In your opinion, becoming an adult should be about finding yourself, leaving home early and experimenting for as long as possible, standing on your own 2 feet, quickly getting on the job market, starting off on the right foot, betting everything on a good diploma to get a good start on the job market, then leaving your parents, settling down, staying with your parents until you're ready to move in with a partner and have a family of your own. في شوي من كل شيء. لا بكون عاملين كل هذا السبونتاج كمان بس لياخذوا هذا. فينا كمان نقي ثالث نظريه اللي كثير مدينه الفاضي، لانه انت تكون رزينا ومسؤولا وبتعلى على الارض. بروبلي من طايرين كله نص حبيب. بتكوني راشده؟ بالنسبة لي أن تكون رزينة ومسؤولة. Ça dépend عاوتاني على المجتمع شنو كيشوف. اما انا بالنسبه ليا اون بيرسون ماتور سي اون بيرسون اللي رزينه ومسؤوله وعارف مالي وما عليه. بالنسبه لي ان تكون راشدا هي ان تكون مسؤول وعاقل، اللي هي الخيارات اللي فوق كلهن. طبعا الا انك تسكن خارج منزل والديك، هذا بالنسبه لنا نحن ما عندناش في مجتمعنا الحاجه هذه. ما هو مجرد ما انت مسؤول تحس الاشياء الثانيه مثلا الشغل والزواج
والاستقلال خارج منزل والديك بيصير هو بيجوا تدريجيا يعني. احنا خلينا نقولوا بيك وجدك قبل يقول لك ما تكون راشد الا ما تكون رزين. شخص راشد يعني مش شرط انه يكون من هاي الخيارات، ممكن يكون بتفكيره، ممكن يكون يعني غير انه تتجوز وانه تطلع. في مثلا واحد 16 سنه بتلاقيه راشد ورزين ومرتب، وممكن تلاقي واحد 40 سنه بعده مراهق. العثور على شخصيتك اتوقع، يعني اذا عثرت على شخصيتك خلاص يعني هذا سن الرشد. الاكتفاء الذاتي والاستقرار يجي نهار الانسان يفهم روحه شنو، يعني يفهم قدراته، يفهم ملكاته، يفهم يعني ما نجم يعطيه هو للمجتمع واش نجم ياخذ من المجتمع. Être adulte, c'est ni Hadi, ni Hadi, ni l'autre, ni l'autre. Pour moi, mon avis, être adulte, c'est être un homme. Basta. يكونوا الوالدين اخر حاجه كتلجئ لها، يعني اي صعوبه كتواجهك في الحياه تكون انت انسان اللي كتمشي انت تواجهها. يعني الوالدين خاص يكون ماشي حتى خيار الاخر بالنسبه لك، يعني الوالدين خاصهم يفيتاو. هو العثور على شخصيتك، تعرف راسك، سافر سيرتو، تعرف على ناس وتعلم لغات جديده، اكتشف ثقافات جديده، تشوف ناس كيفاش كتفكر وتو ايشانج. هذاك هو سن الرشد. النجاح في الحياة بالنسبة إليك هو العائلة، تأسيس عائلة، مهنة، العثور على مهنة مثيرة، المال، أن تكون ثريا، أن تكون سعيدا، أن تعيش يومك ولو دون شغل أو عائلة. المال، أن تكون ثريا، السعادة والنجاح في المال بالنسبة لي. أن تكون سعيدا. حريت الضحك هذه. أن أكون سعيدا أكيد، كان معي شغل أو ما قاعدة بلا شغل، كان عندي عائلة أو ما عندي عائلة، مهم إنه أنا أكون مبسوطة بحياتي ومقتنعة باللي أنا فيه. النجاح في الحياة هو على أنك تأسس عائلة، هو العثور على مهنة، هو أنك تجني المال. إذا جميع هذه الأمور متداخلة في النجاح في الحياة. المهنة، باسكو بالمهنة تجيب المال وبالمال تتزوج. مهنة، هو لما تحصلي مهنة ومال وعائلة مش هي نفسها تكوني سعيدة؟ سعيدة، بس هذا المرحلة صراحة نبدأ بها. افرضي عندك مهنة بس وما عندكش مال وعائلة. ما هو مهنة تجيب لك مال. النجاح في الحياة بحس انه كلهم، فينا نقول كلهم، هن المال والعائلة. ممكن يكون عائلة وممكن مال، يعني جميع في كثير أشياء ممكن تخليك إنه ناجح صراحة. هو الهدف الأسمى من الوجود عندنا، من الوجود والقدح والعمل وكل شيء هو تحقيق السعادة. بس it's about happiness. أنا بقول أن تكون سعيدا، لأنه حتى عم بيقولوا إنه في يعني فيك تكوني مبسوطة مع عائلة، فيك تكوني مبسوطة بلا عائلة، المهم تكوني مبسوطة يعني.